يا اهلا وسهلا، شرفتوا. اهلا وسهلا استاذ. شو بنحب ناخذ؟ عصير. عصير اثنين. شو العصير؟ عصير طبيعي. طبيعي بردقان. تكرم عيونك. تحب الموف ولا الاخضر؟ بدك اياه الموف بتلبق لك اكثر. سلام، شكرا. اهلا وسهلا، شرفتونا. لو سمحت واحد قهوة زكاتك. يلا تكرم عيونك على النار اخي. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، شرفتونا. تفضلوا. اهلا وسهلا، هدول ضيافة من صاحب المحل. حبيبي في مجال القهوة بعد إذنك؟ يا أخي مو كل نص ساعة تذكرني فيها والله عنه. لو سمحت هيدي الضيافة ما بدي إياها. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا، شرفتونا، تفضلوا. حبيب القلب، هدول الضيافة من ابن صاحب المحل. غار قال ليش انه صاحب المحل ضيفكم هو ما يضيفكم شيء. حبيب القلب شرفت شرفت. خذ هاي. خليها خلص يا مو علي. تعال عمي تعال. يا حرام. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، شرفتونا شرفتونا حبيب القلب. هدول من مدامة صاحب المحل، كمان غارت ليش ابن صاحب الكافيه وكذا ضيفتكم جزر كرمنتينا مشان تضل تحاكينا. هلا ما عاد تصفى حدا باذن الله. بدكم شيء ثاني؟ حبيب القلب على موالح كذا في شيء؟ يلا زبون معت والله. مو زبون معت، زبون فهمان. يا اهلا وسهلا، راحت عليك حبيبي. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. كذا الفواكه كذا. تكرم عيونك، تفضل استاذ. ما بدك تشرب شيء انت؟ بطلت. اذا بدون ضيافة نزل لي. ايوه. يا اهلا وسهلا. هاي الفاتورة. الفاتورة. فيني شو؟ مشكلة ما في غيرك انت وهذا الزبون اللي معك مو اخذ شيء. ايه فاتورتكم. في مشكلة؟ بس نحن طالبين اثنين عصير، يعني هدول على اساس انه ضيافة. العصير ضيافة؟ لا العصير طالبينه هدول ضيافة. شو هن الضيافة؟ الفواكه وال هدول اللي مع الطلب اللي من مدام صاحب المحل ومن ابنه ومن صاحب المحل. فجأة تخانق صاحب المحل مع مدامته، ضيفتك أكثر، دخل الولد بالنص، علقوا مشكلة عائلية، كبرت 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 كبرت. آخر شيء قرروا إنه ما حدا يضيف شيء. لحظة صاحب المحل شو مشاكل مع عائلته؟ شو دخلت كل هاي المعمعة يعني؟ شو يعني والله ما بعرف شو بدي أقول لك، مشاكل عائلية ودخلوني فيها أنا وياه. يا سيدي ما علينا، بس أنا ما فيني أدفع هيك فاتورة. هي قديش طلعت الفاتورة؟ مو كثير، 40. لا هي مو مع قيمة الفاتورة، بس إنه يعني إنه اثنين عصير و مشكلة يعني إذا بس مشان ما يتسجلوا علي، عرفت علي كيف؟ ما أنا مشكلتي يعني. كيف ما أنا مشكلتك؟ يعني يتسجلوا عليك لحتى يتسجلوا عليك. بس البركة يعني البركة أنت أكيل بتي فور شيء، سفيق بتي فور. يعني أنتم مزوقين وهنين طيبين يعني، بس إنه ضيافة ضيافة يعني. تسلم لي يا رب. إيه شو بدي أعمل؟ ما رح أقول لك، أنا رح أقول لك خلص يعني هذا آخر ما في آخر شيء، ما حتدفع يعني. لا أكيد لا، بدفع لك حق العصير أكثر من هيك. والله إنك شاب محترم، ما رد أحسن أكثر يعني أكثر من هيك أعمال. معناتها فيك تجلي؟ قولي بصراحة. والله شوف الشب ايديه الشبو. مرحبا، خلص سلم علي، شكلك شب هيك انت هيك كابر و class، بس تعصب ولي فلحقك قبل ما تعصب. نحن كاميرا خفية عم نعمل معك مقلب. وحسيت شكلك لا لا مبين في شيء مو طبيعي ابدا يعني. والله هذا الشب مقضيها جلي حرام من اول الهي. نحن ممثلين عم نمزح معك وكلك ذوق وما بتقصر، والعصير وهي كله ضيافة، ما حناخذ شيء منه. انه صاحب المحل تصالح مع المدام وامورنا رواق. لا اكيد. عملنا bye للكاميرا جوا. حبيب القلب شرفتونا. كرسي ما دخلوا.